السلام عليكم. اول شيء شكرا على التفاعل الجميل. ثاني شيء يا الربع، نوصل المقطع الى 40 لايك او 50 لايك، ادري بيكم انتم قدها. ثالث شيء يا الربع، شنو سر الاحتراف؟ المتابعين يطلبون من عندي شلون نحترف اللعبه، شلون يجي aim قوي. طبعا هذا كله راح اشرحه بالمقطع اليوم. خلينا ننتقل الى التدريب حتى اعلمكم شلون تحترفون. ورجعنا لكم المستودع. طبعا يا شباب، مثل ما تعرفون، اي اساسيات اللعبة شنو؟ النت، الفرمات، التركيبات، والباقي عليك. شلون يا ابو عجوز؟ طبعا مثل النت لازم يكون ping ك 50 او 60، يعني تقريبا ايه 50 60، اعلى تقوم الخصم يقلج عندك، او مو يقلج، الطلق يقل، ال damage يقل عندك، الخصم ضدك يصير اقوى. إيه مثل انا يعني اتعجب، الخصم bot ما يعرف يلعب، بطريقتين يشيلني بسبب النت. طبعا يا شباب، ثاني شيء غير الربع، اهم شيء التركيبات. مثل ما تعرفون الهاي MP5، ال MP5 تركيباته خاصة تختلف. شوفوا شلون التركيبات مالته، كل سلاح يا الربع تركيباته تختلف. هسه شوفوا هاي التركيبات، مسند الكتف وغيرها وغيرها، تختلف سلاح عن سلاح يختلف. مثل ما تعرفون انا كنت بالبث وانتوا طلبتوا من عندي ال spare ايش قد، يعني ال spare بحيث بطلقتين الخصم يوقع. هذا ال spare قدامكم، شوفوا الخصم شلون يوقع بطلقتين. طبعا ال spare سلاح فتاك، والله خسارة عمره خسارة ما يجرب ال spare. شوفوا شلون الخصم يوقع بطلقتين، سلاح ثابت كلش قوي. وهاي تركيباته همين، حتى تقولون ابو عجوز ليش ما تعطينا تركيبات وكذا وكذا. هاي تركيباته يا ربع، شوفوا شلون حلوة، ثبات كلش حلو، الثبات يخبل مالته. طبعا يعني من خلال الاداء وصلنا ال top 9 بالتصنيف الذروة، بس مع الاسف التصنيف كلش قوي. وثاني شي يا الربع ال MP5، تركيبات ال MP5 انا حاط الاثنين. هاي التركيبات يا الربع، شوفوها قدامكم، هاي التركيبات اسطورية كلش حلوة، تفيدك همين بالمواجهات القريبة. طبعا كل شيء إلى سلاحه وكل شيء إلى لعبة خاص. هسه مثل ما تعرفون، هسه شلون يا الربع نواجه الاعداء؟ طبعا يا الربع، هسه انت كبداية من تنزل اللعبة راح تمشي طبيعي. شلون مثلا نرمي؟ اول شيء راح ترمي على الخصم هيك طبيعي. لا يا الربع، هذا اكبر غلط، مثل ما صديقنا كان يسوي. يا حبيبي يا صديقة كريم، هاي اكبر غلط جاي يسوي. شلون يا ابو عجوز نعدل شغلتنا؟ سهلة يا الربع، تتعلم على القفز، على القفز. هاي الزحلقة، شوف اجا، هاي تتعلم عليها. هاي اول فقرة، انه وش راح تسوي؟ تتعلم على القفز والطفرة هيك وهيك، تتعلم لها، لازم تتعلم لها. اذا ما تتعلم لها تقوم تنجلد 100%، تنجلد ما تعرف بعد. هسه ثاني شغلة، شلون راح ن aim على الخصم؟ تسوي هيجي، تقفز وتقنبص هيك، هاي تتزحلق وتطفر، تتزحلق وتطفر. الخصم اذا يتحرك هو شلون؟ انت ما تتزحلق ويا تضيع aim ك، مثل ما يضيع aim ه. انت aim ك مو ضاع ضد الخصم، همين هو ضاع. لازم انت خصمك تحط aim ك على الخصم بقى شلون؟ على الراس او على الجسم، يعني حرفيا لازم التركيبات تعدلها على نفسك. اول شي بدون scope ترمي، طبعا اذا ترمي ويا scope راح يضيع aim ك وكل شي يخرب، شغلك كله يخرب. هاي طبعا مو يوم يومين تتعود، لازم عليها. انا لاعب قديم مو اعرف اللعبة كل زين، وجاي اعطيك نصايح حتى تحترف اللعبة يا الربع. اللعبة كلش حلوة، اللعبة جميلة، بس انت ما جاي تعرف لها، فلهذا السبب ما تعرف تلعبها. فهذا كل شيء المقطع اليوم، اتمنى عجبكم المقطع الجميل، ولا تنسون ال like وال share والاشتراك، وقربنا على 1500 متابع. وهذا كل شيء، مع السلامة.